فريق في الجنة فريق في الجنة وفريق في السعير. بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها. الله أكبر. ما شاء الله. لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة الله أحسنت. ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. الله أكبر.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله، أحسنت. فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الكريم الكريم الكريم. وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. ليس كمثله شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أحسنت. ما شاء الله. له مقاليد السماوات والأرض له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. الله إنه بكل شيء عليم.
ليس كمثله شيء الله وهو السميع البصير. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. له مقاليد السماوات والأرض. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. الله الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم. أحسنت الفريد. طيب